فهي كانت من بين الفتيات اللواتي نقلن إلى جزيرة جيفري أبستين على متن طائرته الخاصة. وفي اعترافاتها تحدثت عما جرى على متن تلك الطائرة وما اكتشفته هناك قبل أن تطأ قدماها أرض الجزيرة، ثم ما عاشته داخلها لاحقاً من أحداث صادمة. اللافت في شهادتها مشاهدين أنها تحدثت عن الضيوف الذين رأتهم هناك، وكان من بينهم إسرائيليون وعرب يجلسون في المكان نفسه. وهذا الجزء تحديداً تم حذفه في بعض القنوات والمواقع التي نقلت الخبر، لكننا هنا نقدم شهادتها كاملة كما وردت في محاضر التحقيق دون حذف أو اجتزاء. إذن ننتقل الآن إلى شهادة ملكة الجمال السابقة كما أدلت بها للمحققين. كنت أحمل لقب ملكة جمال على مستوى محلي في ولاية أريزونا، وكنت أطمح مثل أي فتاة في عمري أن أشارك في تصفيات أعلى. وفعلاً تم اختياري مع مجموعة فتيات للمشاركة في تجارب أداء قيل إنها مهمة جداً ومن الممكن أن تغير حياتنا. قيل لنا إن التجارب ستكون في تلك الجزيرة، لكن لم يخطر ببالي أبداً أننا سنتنقل بطائرة خاصة. عندما وصلنا إلى المطار توقعت طائرة عادية، مقاعد عادية، لكنهم أخذونا مباشرة إلى طائرة خاصة تقف بعيداً عن البوابة. شكلها وحده كان كافياً ليجعل قلبي يدق بسرعة. دخلنا، وكانت أرقى مما تخيلت. كل شيء فيها كان مرتباً بعناية، هدوء، فخامة، لكن الشعور الداخلي لم يكن مريحاً أبداً. لم نكن وحدنا، كان هناك رجال، وجوه مألوفة، بعضهم من عالم السياسة والأعمال. كان واضحاً أنهم أشخاص مهمون جداً. نظراتهم إلينا لم تكن نظرات عادية، كانت نظرات لها معنى، ابتسامات لها معنى. كنا متوترات جداً، نشعر بتناقض غريب. نحن مجرد متدربات صغيرات، وهم رجال كبار في السن، يجلسون بثقة وكأنهم يعرفون ما سيحدث أكثر منا. بعضهم كان وقحاً بشكل واضح، وهذا كان أول إنذار بالنسبة لي، لكننا لم نفهمه وقتها. بعد دقائق قررنا أن نتحدث معهم لنخفف التوتر، فنحن جالسات قريباً منهم. سألنا أحدهم بنبرة فيها سخرية: لماذا نحن مسافرات؟ هو يعرف الجواب، كلهم يعرفون. قلنا له إننا ذاهبات لتجارب أداء لمسابقة ملكة جمال. تبادلوا نظرات سريعة ثم ابتسموا ابتسامة لم أفهمها وقتها، لكنها كانت مخيفة الآن وأنا أتذكرها. بعدها مباشرة بدأوا يتقربون منا بطريقة غريبة، حركات صغيرة، كلمات صغيرة، لكنها غير مريحة أبداً. إحدى الفتيات كانت تجلس بجانبي، وأحد الرجال حاول أن يتصرف معها بطريقة لم تعجبها، فرفضت. توقعت أن يغضب أو يعتذر، لكن ما فعله كان أسوأ بكثير. ابتسم ابتسامة باردة وقال لها: أنت تستطيعين الرفض هنا، لكن في الجزيرة الأمر مختلف. هذه الجملة وحدها كانت كافية لتجمد الدم في عروقي. نظرت إلى الفتيات، وكلنا أدركنا في اللحظة نفسها أنما لسنا ذاهبات إلى مسابقة جمال، بل إلى شيء آخر، شيء مجهول وغير طبيعي أبداً. كانت تلك البداية فقط. الطائرة كانت مجرد الباب الأول، والجزيرة كانت شيئاً آخر تماماً. عندما نزلنا من الطائرة ظننت لوهلة أن مخاوفي ربما كانت مبالغاً فيها، لأن المكان كان مرتباً، والوجوه مبتسمة، والاستقبال منظماً بطريقة محترفة. فندق فاخر، غرف واسعة، عطور في كل ممر، كل شيء كان يوحي بالراحة والأمان. للحظة صدقنا المشهد، صدقنا أننا هنا فعلا من أجل مسابقة، لكن ذلك الهدوء للأسف لم يكن سوى ستار.
ستار ناعم يختبئ خلفه شيء أسود لا يمكن تخيله. في صباح اليوم التالي جاء الاتصال الأول: غرفة رقم كذا، الطابق كذا، الموعد الأول لتجارب الأداء. دخلنا متحمسات ومتوجسات في الوقت نفسه. لم نكن نعرف ماذا ينتظرنا، لكننا كنا ما زلنا نقنع أنفسنا أننا في مسابقة. وصلنا إلى الطابق المخصص للاختبار، وهناك كانت موظفة في استقبالنا. قالت بصوت رسمي جدا وكأنها تقرأ نصا مكتوبا مسبقا: التجربة الأولى تتطلب الوقوف كما جئتم إلى هذه الحياة، بلا أي شيء، بلا ملابس. قالتها هكذا دون شرح، دون مقدمات. تجمدت ملامحنا. لم نفهم إن كان هذا جزءا من اختبار جسدي أو تصوير أو أي شيء منطقي، لكن الموظفة لم تكن تمزح، ولم تترك لنا حتى فرصة لسؤال واحد. قالت إن هذا شرط أساسي، وكل من ترفض تستطيع المغادرة الآن إلى المطار، لكن على مسؤوليتها. كانت جملة غريبة. لماذا على مسؤوليتنا؟ لماذا المطار؟ لماذا هذا الأسلوب؟ تبادلنا نظرات الذعر، لكن الحقيقة أننا كنا محاصرات بطريقة غير مباشرة. نحن على الجزيرة، لا نعرف أحدا، ولا نملك جرأة الهروب. وطريقة كلامها كانت بلا مشاعر، وكأن هناك قواعد لا يمكن حتى السؤال عنها. كل شيء في نبرة صوتها كان يقول: لا مجال للنقاش. دخلنا الغرفة المخصصة للاختبار، وهناك بدأت خيوط الحقيقة تظهر. الغرفة لم تكن تشبه أي مكان لتجارب الأداء رأيته في حياتي. لا معدات تصوير، لا أوراق تقييم، ولا حتى امرأة واحدة في المكان. بدلاً من ذلك كانت هناك طاولة طويلة يجلس خلفها رجال فقط، رجال من النوع الذي تعرف فوراً أنه مهم. بدلات فاخرة، أعمار متفاوتة، وبعضهم رأيته بالأمس على متن الطائرة. المشهد كان غريباً جداً، لا علاقة له بأي تقييم مهني. كل شيء في الغرفة كان مصمماً ليجعلنا نشعر أننا مراقبات، لا متسابقات. نظراتهم إلينا لم تكن نظرات تحكيم، بل نظرات فحص. لم نكن بحاجة إلى ذكاء كبير لنفهم ذلك. دخلت الغرفة وقلبي يكاد يسقط من صدري. الإضاءة كانت خافتة، لكنها كافية لأرى أعينهم وهي تتحرك من رأسي حتى أطراف قدمي. أعين لا تشبه أعين لجنة تحكيم، بل أعين تقيم شيئاً آخر. وقفت حيث أمروني. شعرت وكأن جسدي يتجمد، وكأنني شخص آخر يقف مكاني. بدأوا بأسئلة غريبة لا علاقة لها بأي اختبار مهني، أسئلة شخصية مهينة بلا معنى. في تلك اللحظة فقط فهمت لماذا كانوا يبتسمون في الطائرة. فهمت نظراتهم، أسئلتهم، تصرفاتهم. فهمت أن كل هذا لم يكن رحلة ملكات جمال، بل رحلة لشيء آخر، شيء منظم ومدروس ومغلف بالفخامة والابتسامات. ومنذ ذلك اليوم لم يعد شيء يبدو عادياً. كنا ندخل مرحلة جديدة، مرحلة مظلمة لا أحد يخرج منها كما دخل. بعد تجربة الأداء المهينة لم يكد يمر الوقت حتى تلقينا دعوة لحفلة خاصة في أحد قصور الجزيرة. كان واضحاً أن الأمر ليس اختيارياً. ذهبنا ونحن نحاول التماسك. القصر الذي دخلناه كان شيئاً آخر تماماً، فخامة مبالغ فيها، ثريات كأنها سحب من ذهب، وأرضيات تلمع بشكل غير طبيعي. لكن خلف كل هذا الجمال كنت أشعر بأن هناك شيئاً يتحرك تحت السطح، شيئاً مظلماً. ما إن دخلنا حتى رأيت الوجوه نفسها، رجال الأعمال الذين كانوا على الطائرة، أولئك الذين جلسوا خلف طاولة التحكيم، شخصيات مألوفة كنت أراهم على شاشات التلفاز، لكن هنا كانوا أشخاصاً آخرين تماماً. كنت أرى الهمسات، الاتفاقات الخفية، شخص يلمح لآخر،
آخر يشير برأسه باتجاه فتاة معي. ومرة بعد مرة كنت أشعر وكأن كرامتي تسحب من صدري دون أن أستطيع منع ذلك. اقترب مني أحدهم، رجل ذو نفوذ واضح، وهمس لي بكلمات لا تزال ترن في أذني. حذرني من الرفض، موضحاً أنني الآن في عالم تحكمه قواعد أخرى، وأن طاعتي هي السبيل الوحيد لأعامل كإنسانة. قالها بلا تهديد مباشر، لكن طريقته كانت أسوأ من أي تهديد. بعد دقائق أشار إلي بيده كما لو أنني شيء يجب أن يتحرك بأمره، وقال: ستذهبين الآن مع صديق لي، إنه ينتظر. لم يسألني، لم يخيرني، كان الأمر مفروضاً، وأنا لم أكن أملك أن أقول لا. أخذوني إلى جزء جانبي من القصر، ممر طويل معزول، لا أحد هناك سوى صديقه الذي ينتظرني. تفاصيل ما حدث بعد ذلك ليست سهلة على الكلام، لكن ما أعرفه أنني فقدت في تلك اللحظات آخر ما تبقى من شعوري بأنني إنسانة لها قرار. خرجت من تلك الغرفة وأنا لست الشخص الذي دخل إليها. خرجت أحاول أن أتنفس، لكن الهواء نفسه كان يرفض دخولي. بعد تلك الليلة فهمت أن هذه ليست جزيرة، هذه منظومة، شبكة كاملة من السيطرة. كل شيء فيها محسوب، من يراك، من يقترب منك، من يختارك، ومتى يسمح لك بالتحرك. كنت بعيدة عن أهلي وعن عالمي الحقيقي، محاطة بوحوش ترتدي بدلات فاخرة. تعلمت بسرعة أن النجاة لا تعني القوة، النجاة تعني أن تتقن دورك. بدأت أرتدي قناعاً يومياً، أضحك حين يجب أن أضحك، أتحدث حين يجب أن أتحدث، أبدو متقبلة، مطيعة، جزءاً من الجو، لكن داخلي كان ينهار كل يوم بصمت. الأيام التالية لم تكن حياة، كانت بقاء. كنت أحاول فقط ألا ألفت الانتباه، ألا أغضب أحداً، وكنت أرى كيف يتحول المكان شيئاً فشيئاً إلى سجن بلا جدران. الشيء الذي لم أكن أتوقعه أبداً هو أن بعض الفعاليات التي نراها جميعاً على التلفاز، تلك التي تبدو رسمية ومحترمة جداً، كانت في الحقيقة جزءاً من لعبة أكبر بكثير. المسابقات، الاحتفالات، اختبارات الأداء، كلها كانت تقدم للعالم على أنها برامج ارتقاء وفرص وطموح، لكن خلف الكواليس كانت شيئاً مختلفاً تماماً. مع الوقت بدأت ألاحظ شيئاً مرعباً. كل تلك الفعاليات الرسمية بما فيها مسابقات الجمال كانت تستخدم كغطاء. كانوا يجلبون الفتيات الموهوبات أو الطامحات من مختلف الولايات ويقدمون لهن عروضاً مغرية جداً، ثم يتم توجيههن بطريقة معينة نحو أشخاص معينين. على الورق كل شيء يبدو مهنياً، لكن على الأرض الغاية كانت مختلفة تماماً. كانت تلك الأدوار مصممة لإرضاء رغبات رجال يتحكمون بكل شيء، رجالاً لا تظهر حقيقتهم للعلن رغم أنهم يتصدرون عناوين الأخبار يومياً. واحد من أكثر الأشياء التي صدمتني هو ما اكتشفته عن بعض برامج المواهب الخاصة بالشباب في قناة نيكلوديان. كانت اختبارات الأداء هناك تقدم على أنها فرص للتمثيل والغناء والظهور الإعلامي، لكن خلف الستار كانت تستخدم لاختيار مجموعة صغيرة جداً من الفتيات من أعمار محددة، ثم ينقلن بطريقة خاصة إلى الجزيرة. الأهالي كانوا يرسلونهن معتقدين أنهم يمنحونهن فرصة ذهبية لمستقبل لامع، لكن بعض هؤلاء الفتيات لم تعد حياتهن كما كانت أبداً. اختفت بعض الوجوه تماماً عن الساحة، وبعضهن أصبحن يعانين اضطرابات نفسية عميقة ولا يستطيعن حتى اليوم الكلام عما مررن به. حين وصل الأمر إلى هذا الحد فهمت أن الجزيرة لم تكن مجرد مكان منعزل، بل خيطاً في شبكة ضخمة تبدأ من فعاليات تبدو محترمة جداً وتنتهي في غرف مغلقة لا يعرف حقيقتها إلا قلة قليلة. الشيء الوحيد الذي لم أتوقعه أبداً هو نوع الضيوف الذين كانوا يظهرون على تلك الجزيرة. ما رأيته هناك كان يناقض تماماً ما نسمعه في الأخبار. شخصيات من دول متصارعة، من اتجاهات لا تلتقي عادة، كانوا يجلسون معاً وكأنهم فريق واحد. رأيت شخصيات من روسيا تجلس بجانب شخصيات من أوكرانيا، وشخصيات عربية تتحدث بسهولة مع شخصيات إسرائيلية.
وكأن كل خطوط السياسة تختفي عند بوابة الجزيرة. كانت الجزيرة حرفياً مساحة تجمع من لا يجتمعون أبداً في العلن. وأصعب ما يمكن أن أقوله الآن هو هذا: كل ما عشته في تلك الجزيرة كان مرعباً، لكن إبستين نفسه كان هو الرعب الحقيقي. ليس لأنه كان يصرخ أو يهدد، بل لأنه كان بارداً بشكل لا يشبه أي بشر رأيته في حياتي. في كل ليلة تقريباً كانت الجزيرة تمتلئ بالضيوف، موسيقى وضوضاء وضحكات ثقيلة، والجميع يفقد السيطرة على نفسه بعد ساعات قليلة. الجميع إلا هو. إبستين لم يكن يشرب، لم يكن يتعاطى شيئاً. كان يحب أن يبقى صاحياً، أن يرى، أن يحفظ، أن يلتقط نقاط الضعف كما يلتقط غيره المجوهرات. لم يكن يحتاج إلى صراخ أو أوامر، مجرد نظرة منه كانت تجعل الفتاة تتجمد. غلين ماكسويل كانت جزءاً ثابتاً من المشهد. وجودها لم يكن أنثوياً كما تخيلت في البداية. كانت تتحرك وكأنها تعرف كل شيء وكل شخص، تعرف أين نقف، ماذا نقول، وحتى كيف ننظر إلى بعضنا. كانت تراقبنا أكثر مما يراقبنا هو، لا بدافع الحماية بل بدافع الامتلاك. كان هناك شيء غريب في علاقتهما، ليس حباً وليس شراكة، بل ولاء مرضي. لكن أغرب ما في كل ذلك كان الاستثناء الوحيد الذي قلب الجزيرة رأساً على عقب. كانت هناك فتاة روسية جميلة لدرجة لا تبدو حقيقية، وجهها أقرب لملامح عارضة أزياء أوروبية كلاسيكية، لكن في عينيها شيء يثير الشفقة، كأنها خائفة من شيء غير مرئي. ومنذ اللحظة الأولى لاحظت أن إبستين يعاملها بطريقة مختلفة تماماً. لم يكن يسمح لأي ضيف بالاقتراب منها ولا حتى بالنظر إليه طويلاً. هذا وحده كان كافياً ليجعل الشائعات تنتشر بين الفتيات. غلين ماكسويل كانت تنهار من الغيرة كلما رأتها. كنت أرى ذلك في عينيها، في شدها لكتفي الفتاة، في طريقة إغلاق الأبواب عند دخولها أي غرفة. ثم حدث ما لم نتوقعه. استيقظنا ذات صباح والفتاة اختفت، لا حقيبة، لا ملابس، لا وداع. اختفت كما لو أنها لم توجد يوماً. سألنا الطاقم ولم يجب أحد. لم نجرؤ على سؤال إبستين، لكن تعبير وجهه في ذلك اليوم لن أنساه أبداً. ومن بعدها لم تعد الجزيرة كما كانت. بدأت الأبواب تغلق مبكراً، الحراسة تضاعفت، والوجوه بدأت تختفي واحدة تلو الأخرى. تعامل الإدارة صار أكثر قسوة، أقل كلاماً، أكثر ترقباً. لا أعرف أين ذهبت ولا أعرف ماذا حدث لها، لكنني أعرف شيئاً واحداً فقط: لو لم أهرب في الوقت المناسب لكنت أنا التالية.